नाज़रीन किराम, रिज़्क़ अल्लाह ताला की वो नेमत है जो जानदार को अता की जाती है। कोई भी इंसान इस दुनिया में अल्लाह के फजल के बगैर एक लुक़मा भी हासिल नहीं कर सकता। कभी रिज़्क़ माल की सूरत में होता है, कभी सेहत की शक्ल में और कभी दिल के सुकून की सूरत में। जब इंसान अल्लाह पर भरोसा करता है, हिलाल तरीका इख्तियार करता है और दिल से दुआ मांगता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए ऐसे रास्ते खोल देता है जिनका वो तसव्वुर भी नहीं करता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या समीउ या अलीम सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। या मुहैमिनु या अज़ीज़ु सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। या जब्बारु या मुतकब्बिरु सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। या मुसव्विरु या मुफ़ीदु सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। या मलिकु या क़ुद्दूस सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। या सलामु या मुअ्मिनु सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। या मुदब्बिरु या शदीदु सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। या हन्नानु या मन्नानु सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। या वकीलु या कफ़ीलु सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। या हसीबु या बदीउ सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। या मुजीबु या रक़ीबु सुब्हानल गनीय्यिल क़दीम। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहि बिल गुदुव्वि वल आसालि सुब्हानल्लाहि बिल अशिय्यि वल इब्कार। फसुब्हानल्लाहि हीन तुमसून व हीन तुस्बिहून। वलहुल हम्दु फिस समावाति वल अर्दि व अशिय्यन व हीन तुज़हिरून। सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्दि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। लहू मुल्कुस समावाति वल अर्दि युह्यी व युमीतु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल-अव्वलु वल-आखिरु वज़-ज़ाहिरु वल-बातिनु व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। ला इक्राहा फिद्दीन क़द तबय्यन ar-रुश्दु मिनल ग़य्य। फमन यकफुर बित्ताग़ूति व यु'मिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिल-उर्वतिल वुथक़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़-ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाउहुमुत-ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन-नूरि इलज़-ज़ुलुमात। उलाइक अस्हाबुन-नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून। रब्बना वसि'त कुल्ल शैइन रहमतन व इल्मन फ़ाग़फ़िर लिल्लज़ीना ताबू वत्तबअू सबीलक वक़िहिम अज़ाबल जहीम। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना। रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अलल
الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يحيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين واجعل لي من لدنك وليا يرثني في حياتي ويستغفر لي بعد موتي واجعله لي خلقا سويا ولا تجعل للشيطان فيه نصيبا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.
اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق الإمامين السبتين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سميع يا عليم سبحان الغني القديم، يا محيمن يا عزيز سبحان الغني القديم، يا جبار يا متكبر سبحان الغني القديم، يا مسبر يا مفيد سبحان الغني القديم، يا ملك يا قدوس سبحان الغني القديم، يا سلام يا مؤمن سبحان الغني القديم، يا مدبر يا شديد سبحان الغني القديم، يا هنان يا منان سبحان الغني القديم، يا وكيل يا كفيل سبحان الغني القديم، يا حسيب يا بديع سبحان الغني القديم، يا مجيب يا رقيب سبحان الغني القديم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بالغدو والآصال، سبحان الله بالعشي والإبكار، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا
به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يحيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين واجعل لي من لدنك وليا يرثني في حياتي ويستغفر لي بعد موتي واجعله لي خلقا سويا ولا تجعل للشيطان فيه نصيبا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقنا رزقا
رزقا واسعا حلالا طيبا من غير قد واستجب دعوتي من غير رد وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق الإمامين السبتين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين.